جاوب تربح برعاية رامي. مشاهدينا ومرحبا بكم معنا في حصتكم جاوب تربح. كما العادة حصتكم تجي لكم وين تكونوا، ان شاء الله نقدروا نلحقوا لكم كامل باش ما تزعفوش علينا، باش نطرحوا عليكم الاسئلة. كي تجاوبونا الاجوبة الصحيحة تربحوا معنا des bons d'achat فيهم 500,000 مهدات من طرف رامي ثم رامي ثم رامي. تبعني صلاح، شوفوا اول مشترك. شوفوا كيفاه. السلام عليكم. السؤال جاي من. السلام عليكم. لاباس الحمد لله. واش راكم؟ مرات دائما يحب يمدنا الاكسسوار باش انت تحس بالسؤال. راكي مليحة؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. راكي معنا في حصة. التفاحة اللي طاحت فوق اليوم حمراء ولا حمراء؟ حمراء. ايه ايه شتات. راكي معنا في حصة جاوب تربح. سؤالنا يقول: تفاحة آدم واسمها. هذه واسمها. تفاحة آدم هذيك اللي تجي هنا. انت ما عندكش. وريلها. صالح عندك ما تبانش بس هكا. قرجومة. لا قرجومة هنا. تعرفيها تفاحة آدم؟ تفاحة آدم. أنا عمي. شنو هي؟ هي كما نقولوا حنا عند الرجال هذيك تفاحة اللي تجي هنايا. وشنو اسمها؟ اسمها في اللغة العربية وشنو؟ حنا نعرفوها بتفاحة آدم. القرجومة؟ لا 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 يا أختي ماشي القرجومة. نزيد proposition واحدة أخرى؟ زيدي وحدة برك. ما يزعفش علينا صالح والناس. تفاحة non ما تقدرش تعاوني. تقدر، لا ما فيها non. تفاحة آدم كيش نقولوا لها باللغة العربية شغل في العالم. تفاحة آدم هذيك اللي تجي هنا اللي حنا كامل نعرفوها باسم تفاحة آدم، عندها اسم في اللغة العربية وشنو هو؟ تفاحة آدم. اسم في اللغة العربية يعني اسم ما عندي حتى ما عندي. معليش يعطيك الصحة خويا. هذه هي يعطيك الصحة. ما نعرفش. normal يعطيك الصحة خويا، الله يعيشك. صح يعيشك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك خويا؟ لاباس بخير الحمد لله. مدام مساء الخير. مساء الخير. لاباس الحمد لله. الحمد لله. مينوشة اسمها؟ رحيل. رحيل يا رحيل ça va؟ رحيل يا عمري فوس عليها. الله يسلمك. راك معنا في حصة جاوب تربح. سؤالنا يقول: تفاحة آدم احنا نعرفوها باسم تفاحة آدم، شنو اسمها في اللغة العربية؟ خردق. حردقة. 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 واش صالح؟ قريب عليا. مبروك عليك. مبروك عليك. هذه في خاطر رحيل قال لك صالح. بالصحة والهنا. تفاحة آدم واسمها عمران. باش ما الحرقدة. هيا مبروك عليكم. ربحتوا معنا 500,000. نروحوا برك le stand تاع رامي باش يمدوا لكم bon d'achat. تفضلوا معنا يعيشك. ربحتوا معنا 500,000 مهداة من طرف رامي، تشربوا بها كامل واش حبيتوا في المحلات التجارية فاميلي. بارك الله فيكم. تصرفوهم ان شاء الله بالصحة والهنا. ممثل شركة رامي راح حبيت نقول له يعطيه الصحة، يعطيك الصحة. مشاهدينا هذا كان اول فائز في حصة اليوم. استنوني باش نعاودوا تشوفوا السؤال رقم 2 وهذا في الجغرافيا. مساء الخير خويا، واش رايك؟ مساء الخير، ça va الحمد لله، انتوما ça va؟ لاباس الحمد لله. راك معنا في حصة جاوب تربح. oui مرحبا بكم. ربي يطول عمرك باش تقول لنا هاد البلاد وشنو؟ البلاد هذه هاي قدام la Chine، aucune idée. شبك قال لي قدام la Chine باين راح يقول لي شنو. Aucune idée. تعرفي شوية في الجغرافيا ولا؟ شوية. شوية. هذه واش من بلاد؟ جديدة. هذه لا الاسترالي، لا لا ايه رانا في اسيا. Japon، الهند. والله ما على Aucune idée. فهمتوا الهند رفيق. الهند؟ لا لا، هاي ليك الهند. وين الهند؟ هاي ليك. قالوا كاع عرفتهم غير هي اللي هي ما شفتهاش، هي هما يحوسوا. يعطيكم الصحة. يعطيك الله يعاونكم الصحة. مساء الخير. مساء الخير. واش راكي لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. واش راكي؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله. راكي معنا في حصة جاوب تربح. ان شاء الله تجاوبونا. ان شاء الله. تقراو هنا ولا تخدموا ولا نقراو. وين تقراو؟ في الجامعة. واش تقراو؟ Aéronautique. ايه الله يبارك. يبارك فيك. الله يسلمك. اي والله لا تعبالي انت تدير راوي يقصر عمران ورافع. قلت هاد الاصوات الغريبة من راح تجي. Alors نوريكم بلاد. اها تقولوا لنا واش من بلاد هذه؟ هذه شدوا برك الميكرو. زيد راك تشوف فيها الناس. هذه je pense بحذا la Chine. ايه يا ربي كازاخستان. استنى وراهي الاخرى كازاخستان. Merci. Merci عليكم، يعطيكم الصحة، ربحتوا معنا 500,000 مهداة من طرف رامي. نروحوا لل stand باش يمدوا لكم ال bon d'achat ديالكم، تفضلوا معنا. ربحتوا معنا 500,000 مهداة من عند شركة رامي، تقدروا تشروا بهم كامل واش حبيتوا هنا في المحلات التجارية فاميلي شوب. يعطيكم الصحة. يسلمك. يعطيك الصحة خويا، يعيشك. مشاهدينا هذا كان الفائزين الأخيرين، آخر فائزة في حصة اليوم. استناوني في العدد الجاي. En attendant تقدروا تعاودوا تشوفونا في صفحتنا تاع الفيسبوك ولا على اليوتيوب، تشوفوا هذه الحلقة ولا كامل الحلقات اللي فاتوا. استناوني بصح في العدد الجاي. Bye bye. رامي، جودة تستحق الثقة.